السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم شخباركم؟ حبايب قلبي، هذا الفيديو برعاية موقع 1xBet. هذا الموقع تقدر من خلاله تباوع العاب، تقدر من خلاله تلعب العاب، تقدر من خلاله تشاهد مباريات، ومع الكود الترويج اللي راح اخلي لكم اياه بالصندوق وبالرابط، الرابط راح اخليه جوا، تقدرون تربحون 100 يورو يوميا. بعد ايش تريدون؟ روحوا سجلوا بيه ويلا خلينا نشوف الفيديو. من موبايلات 24 ساعة. ايش حصلنا من الموبايلات؟ خلينا نشوف ايش راح نحصل. تعيب البومة، قبر حتى قبر، ورجع حتى وجهك ما له غراض. يعني علي من اطلع غير على امي. هاي علي من ولك، هاي علي من ما تلطمها على حلقها وتطيح سنونها، ساكتلها، كيف تتجاوز على امها؟ تكيف لها. شوف ايش بيك؟ شبيه؟ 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 مطفي وطابق على صفحة، كل شيء ما يدري علي من مكنك انت. ها بس حاكيني علي من مكنك، سبحتك ملونة، شبيك؟ خاطر الله، كنك ويانا بالك وين بالك؟ ها؟ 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 ها ميت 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 ميت، جايبك من المقبرة ميت، جايبتك مسميك علي رجال والتحديد على الطنطل، ايش بس حاطك بس ديكور رجال. ابوي عوفني عوفني، ابوي هي تدور طلاق انت ما تعرفها، هسه شافتني ما تعاركت وياها، ما اعطيتها مجال نتعارك، تعاركت وياك. نشبي نشبي ام السلابات، روح روح صور بالسلابات، روحي روحي بالفلاتر، روحي. هاي شوف شوف شافتك ما بيك مجال، ما تعاركت وياها، ما اعطيتها مجال، رجعت عليها راح تعارك وياي. ايش انت ما تحكي ام الولد ام المراسلات، احكي اقول ام المراسلات. كل شيء بوقته حلو، انت قبل كنتوا بالورقة والقلم وتدزون رسايل، احنا هسه بالمراسلات وعلى الموبايل ندز الرسايل. احنا قبل واحد اقلها واحد نراسل، هسه كلها 3 3 2 2 طبق، كلها على المزنجر ما هذا منزنجر وعلى السناب شات ما شنو ما غير ما نحكي. اليوم انت شبيك ما تحاكيها تتجاوزين على امك، ما تحكي شبيك بس تسبح نازل عليك الوحي اليوم. قم قم جيب لنا طماطات، امشي امشي قم قم قم، لا بارك الله فيك، طماطات بسرعة جيب لنا. قم قم. استغفر الله يا رب، قم استغفر الله يا رب على الشيطان. يلا يلا طماطات زينات قل لي. حميد حميد، هاي معاود ليش خبزت لحظة؟ انا راح اسبح. ها طماطم؟ ايه ليه راح اسوي غدا؟ انا اسبح. فيك ثلاث وسخ. اسبح اسبح. ابو حميد يا معاود شو السالفة؟ صار لك ساعة يا معاود، كملت غدا وانت بعدك. كملت ارد اسبح، انا ارد اسبح وراك، كملت غدا تعبت عرقي. كملت يلا يلا كملت؟ يلا تطلع خليني اسبح. جلفت؟ اي والله. ايه حجرت رشقك بالمحجاره؟ نظفت الارامل؟ كذا كذا نظفت. فرشت سنونك؟ مبينات صفر كلش. يلا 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 ما الله يهديك. خليني اسبح واجي اصب لك غدا. يلا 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 انتظرني. يلا بسرعة. ابو حميد سبح وترتب، لازم ارتب له، لازم اطلع حلوة اليوم، اليوم خميس من الجمعة من السبت، اليوم البس احمر وبنفسجي واخضر ووردي، خلينا نسبح، شغل مي بارد. اول مي بارد زين. ايه افتح المي الحار. وخلص المي الحار. وخلص المي الحار يا حميد. هيك تخوني. وخلص المي الحار يا حميد. ابو حميد. ابو حميد. ابو حميد وخلص المي الحار. بتدفع مي حار خلصه. ايش مدريني خلص المي الحار انا، ايش مدريني؟ خلص يعني؟ اي خلص خلص ماكو مي حار، خلص ان شاء الله خلص عمرك بجالي زين. روح اسبح مي بارد، يلا امشي، يلا ودي. ولا حلمك بسيطة بسيطة. امرأة تقتل زوجها وطفلها بالسكين. عاجل عاجل عاجل، امرأة ترمي أطفالها في الماء وتهرب. مهم مهم مهم، امرأة تقتل زوجها بدون أي سبب. نايم نايم. نايم. خلص المي الحار ونايم. تخلص المي حار على ام الرقيقة، تسبح بمي بارد تخليها. انا اسبح بمي بارد. اقول لك اول خطه عندنا شاكوش. شو تقول؟ اني حمسه شاكوش على راسه، شاكوشين ثلاثة وبنده وناخذ سحل. لا يمه، القونيه من جبت هاني سكينة. إيه. اسوي وذره وذره. إيه. وبالقونيه. إيه. وذب التماسيح مال امريكا ياكلوا. تماسيح اوروبا شو؟ إيه، أوروبا. لا يمه، خب انا عندي فكرة حلوة نقطم مداناته بالبلايس. بعد ما يسمع. وخشمه، ها، وكل ما نفوت من يمه هي ما عنده اذان. كل شيء ما عاد ما يعرف. شو تقولين؟ فكرة احلى منها شنو هي؟ يمه هاي الطاوه شوفيها. إيه. اضربه واحدة على راسه راح يتدمج، الثانية قبل نك. يوقع نك. قبل نك. زين، وين يتفنش. ودي؟ وين ودي؟ يمه قونيه جبت. والله قونيه. وين نذبه؟ نذبه التماسيح مال اوروبا ياكلوا. يلا تمام. يلا. انا عندي فكرة حلوة. شنو؟ يمه فكرتي كلش حلوة. شنو هي يمه؟ يمه هاي سبان 14 جبت. إيه. من السيارة مالته. إيه. يمه نفتح عقله. اي يمه. نفتح عقله ونشوف عقله ايش بيه مجيم. يمه هاي 14 هو عقله 22 فاهي. سبانه. يمه عادي نحورها نفتحها، اهم شيء نفتح عقله نشوف ليش مجيم. إيه. ندقدقه ندقدق العقل هيك ندقدقه. نشوف ايش بيه، شو نشوف طعم زنجار دمرنا ايش بيه دمار، طعم؟ يمه، كل شيء حتى ايش بيه ما محثل؟ شنو ولا محثل بعقله؟ ايش فاهي فاهي. يمه عوف هاي فكرتك. ايش عندك؟ عندي فكرة احلى منهن كلهن. شنو هي؟ يمه جبت لك جداحه. جداحه شنو؟ وجبت لك نفط. اوه. يمه نحرقه ونشتم ريحه عطاب منه، نشتم ريحته. حرقه؟ يمه نحرقه. عاد تذوق رائحة عطره الحريق مالته. يمه مو مال فصحى، تعال تنبه الحرقة. تعال يمه. على كيفك، خلي المواد هسه بمن نبلش؟ بمن نبلش؟ يعني نفط. نفط؟ حرقه قبل حرق؟ حرق قبل يمه، خلينا نتذوق اول بداية المسلمة. شلون يعني يمه؟ يعني عضعضه، يعني عضعضه. لا خلي حرقه. كنت تسبح امه بمي بارد. عقله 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 عقله. ابو حميد، انا اسف انا اسف. شوف شوف شوف، ايش بيك ايش بيك ايش بيك؟ انا اسف ام حميد، ما خلصت المي الحار. ايش بيك يا ماي حار؟ سبحت ورحت، شكو ايش بيك؟ دايخ انت مريض؟ حميت مي، حميت وسبحت، شو اسوي امر الله. يعني ما قلت لي ام حميد؟ ها ايش بيك دايخ انت؟ شنو قلت لك؟ اكو واحدة تقتل رجلها؟ انا اسف ام حميد، والله اسف. على شنو اسف ابو حميد؟ أنا آسف والله انت العظيم. حبيبي اكو واحدة تقتل آسف رجلها؟ يعني شلون قلت لك انا بتكسرون؟ لا والله. انا شلون قلت لك انا بتكسرون ابو حميد؟ بعد ما خلص مي الحار والله. هلا وعائلتنا الثانية، شلونكم؟ حبايب قلبي، إذا عجبكم المقطع شو تسوون؟ سووا like. شو تسوون؟ like. شو تسوون؟ like. شو تسوون؟ like. ايش قدر كم like؟ 100,000 like. ألف like. 100,000 like، تقدرون توصلون 100,000 like؟ يلا. هجوم!